حين يحل الشتاء، حين يحل الشتاء وتتجرد من أوراقك اليومية، أوراقك البيض جدا وقميصك الأبيض جدا ووجهك الحرير جيدا، حدق قليلا في قلبك الأسود أيضا. النص الثالث، تشريح الألم. وصيتي إلى مغسلة الموتى، شوية تحملوني هذا النص شوية عني وأنا ميتة. تشريح الألم. كممي جثتي بقوة، ضعي عليها الكثير من المسك كي لا أستنشق أجسادكم الميتة حولي. أوقفي مرافقة الملائكة لي كي لا تسرق أوراق عمري كما سرقوا قصائدي. ولأشتم كثيرا دون هزة من جناحها. لا تغسلي شفتي رجاء، ثروتي تلك القبل التي لم أكذب بها أبدا. ولا تكبري حين أبتسم، لست سوى هازئة من عملية التطهير هذه كلها، فأنا أحب خطاياي كلها، أدفنوها معي، إنها سلوتي الوحيدة حين أبعث غريبة كما كنت هنا دائما غريبة. لا تظفر شعري الطويل، أحبه هكذا أشعث غاضبا. لا أريد توديع البيت الذي مت فيه عشرات المرات، لن أشتاق إلى أي ركن فيه. وفروا جهودكم، دعوا يومي الأخير بينكم يمر بسلام، ورددوا اسمي فأنا لم أعد جنازة بعد الآن. أرجوكم لا أحب البياض المشاع، ليكن كفني أحمر. لدي رزمة مناسبة من الخطوط الحمر التي تجاوزتها، ضموها إلى صدري، إنهم أولادي الذين خلفوني مرات ومددوني على جنبي الأيسر. أخيراً وأبداً وقريباً جداً من قلبي.